آه. وشنو عييتي تعبوا؟ لا، bonjour، واش راكي؟ Ça va ليلى؟ Ça va, ça va حنونة. راكي bien؟ واش درتي la couleur؟ لا، درت mise en plis. بصح قولي لي، حبيت نقول لك قبيله شفتك ديري لي شامبوان، واش صرالك؟ هادي نقول لك يا اختي فاتحه، كي عرفتها راجلها كان يبيع الخفاف. كان ودركا راهي تلفت واقيلا. النساء كانوا يضربوا على راجل، هادي كانت ساكنه في château ولا تغسل القمل تاع النساء. اه لطيف. ولي واش وليتي ليلى؟ طحت بك لهاد الدرجه؟ انا وليت grande madame، je regrette. Grande madame، شفنا هذاك الشيخ اللي تزوجتي راني به. Coiffeuse. تزوجت معاه هذاك، قالت عنده Haute école de coiffure. انا je suis venue، حبيت ندير une petite mise en plis وبعدها حبيت ندير quelques petites mèches. Des mèches. شوفي ليلى، كل ما نتلاقى بك تهضري على الدراهم، تهضري على ايه، parce qu'à chaque fois تدي كريدي وما تخلصيش. C'est mon fils qui vient chaque fin de quand il a il vient. شكون اللي دارك déjà la mise en plis؟ شكون دارها لك؟ شوف، درتها لي بابيا. بابيا، علاش اختي درتي لها la mise en plis ما خلصتش؟ بابيا درتي، لا لا، بابيا ماشي اختي انتيا. اه، normalement تخلصي، لا لا، خلصي لي دوكا. اسمعي اسمعي. انتي كلبه، شوفي شوفي الاخرى، شوفي نحت لها مومو تاعها، واش حد عبالك واش دير لها؟ Boule à zéro تحاول تحط لها، يا شوفي. تي دوك ندير لك boule à zéro. لا لا، écoute-moi، tu vas apprendre la culture. واش دير لها؟ Boule à zéro ومن بعد دير لها super glue، تلصق لها la مومود. هذه وحسبها روحها دايره البوتوكس même في ses fesses. ايه، خلصيني يا la mise en plis، c'est 45000. 45000، 45000 نعيش بهم عام. حنونه الكيب الغوله. ما انا دوك نحي لك كاع شعرك. اسمعي، présenter لي هذه. ما ن présenter لك هادي. حتى واحد، راك ديري لي. لا لا، حبيت دير لي les papillons في تفاراتي، هذوك la mode، وحابه ندير les bagues تاع les phalanges. عندك دراهم؟ ما عنديش، بصح لقيت واحد حب يتزوج بيا. شكون راح يخلص لي اليوم؟ تعرفيني انا ما نمدش، تعرفين دراهمي في البنكة مغلوقين. قال لي le banquier، قال لي دوك يصوافو، قلت له معليش، c'est à moi. كلبه. كلبة، نقول لك انت وشنو؟ غولة، انت قطة معفونة، انت قطة ما ياكلوها الشناوة، ça va comme cela. ايه ايه. سكتي سكتي، جيت حبيبتي، واش راكي؟ سكتي، شوفي تحلي فمك تعرفي واش ندير. واش راكي حبيبتي؟ Ça va، ça va، ça va، une petite fraîcheur برك pour واش بيكي في عينيك؟ ايه، درتي la cataracte. Cataracte. اه، شتي فاتحة دارت la cataracte. هي ثاني راح ديرها، قريب ديرها. قريب ديريها، قالوا لي فاتحة يسلم عليك. والله ما شفتك، والله ما انا ما تبانيش صامتة، ما شفتكش. على بالك راكي بالروبا، الله الله، راكي بالمناقش، راكي بالصياغة. انا نخرج هكذا ومن بعد يا هذا جابوا لي الطبيب، ايه، جابوا لي ياه. الطبيب حميد وافر منين، نقولوا له طبيب يخدم في القطار، مسكين gentil، كان حاب يستبيت بنت اختي. ترخيرو. ماتت ماتت، ما استبيتش. الله Enfin استبيت مع يرحمها. واحدة. وانتي ça va، les affaires، les usines؟ شوية. قالوا لها كي تدخلي الدراهم، ليلى اللي قالت لي. وانت فاش راكي تسقسي دوكا؟ ما كاش ما تعاون، ما نطايش حنونه، قولي لي و les usines ما راهم تهضريش معاها فاتشي. قولي les usines راهم يدخلوا شويه دراهم ولا نقص؟ شوية. ايه، شتك بال quatre-quatre، قلت انتي سمنتي تامو، وش بيك؟ J'ai grossi parce que je fais la dépression grossesse nerveuse. شو les grossesses nerveuses؟ كتبت نقرا لك الغنية اللي نغنيك، الغنية اللي درتها pour les femmes malheureuses. لا لا، بصح بزاف عليك، واش راكي تاكلي؟ ها؟ واش راكي تاكلي؟ Du pain. انا قالوا لي كل يوم عندك pizza à domicile. تعودت شي بيتزا باش نشريها. عندي juste pour la javel والقهوة. Déjà شربتو ما ورميتوها هنا. ايه، نرميها، ايه. وعلى salon de coiffure نزيد نخلص انا الماء. اسمعوا شحال نقول لك، نخلص نعطيك 100,000 اليوم تاع 300 اللي قعدوا، وهذوك les 200,000 نعطيهم لك politique وقراعه. Ah oui. على ton ex-mari. Ah oui. هي c'est un bon à rien. وشنو تزوج مع وحده صغيره 18 ans، c'est scandale. سيدي بيشهم يضاربوا الناس، قال لك كيفاش هضره كيما هذيك. Bon، انت شابه، ça va، بصح كنشوف هي 18، un bébé، bébé blanc. هم يقولوا كيفاش تخرج بال déshabillé في سيدي بيش، ايوا راجلها زعما حاج وداك الشيء. انا ما فهمتش. على ذلك نقول لك حاجه، هادو 100,000 قرعه، القرعه الاخرى نقول لك شنو، il a plus rien، دارت له كلش، elle lui a essuyé la gueule، il n'a plus rien. Qui veut dire que quand on veut une femme de famille, on choisit un mot. اسمعي اسمعي، من قبيله la shampouineuse حكات لي لي مدام هذيك مرت الكولونيل عندها القمل. قالت لي ايه وانت كيفاش تدخل القمل في الصالون تاعك؟ بكري كان un grand salon. تعرفي واش قالت لي الاخرى من قبيله؟ قالت لي الصالون تاع ليلى ولا بواله. قلت لها c'est mon amie، هذه قرعه تاع 200,000، انا قالت لا ايه، قالت لي دا ton salon بواله. انا كان في بلاصتك ما نخليش حقي يجوز هكذايا. او نتوما les internautes واش تخمو؟ ديروا politique معانا.